بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أهلًا بحضراتكم. topics هذا اللقاء إن شاء الله هتكون الfeedback objectives, error components including الماgnitude, duration time as well as rate of change in addition to the system response. In a feedback control loop, the process variable is measured by a sensor that sends information as a feedback to the controller. The controller compares between the set point and the process variable and then generates an output signal to I to P converter. This I to P converter converts the electrical signal into a pneumatic signal that will be applied to the control valve, in which it will be repositioned in such a way to eliminate system error. من بعض أمثلة البروسيس كنترول تاسكس المحافظة على درجة حرارة مريحة داخل الغرفة، والبروسيس فاريبل هتبقى الاير تمبريتشر، والعوامل اللي ممكن تأثر على الاير تمبريتشر الامبيانت تمبريتشر. وإن أديشن لما نفتح الشبابيك هتلاقي درجة الحرارة يحصل هيت ترانسفير من الداخل للخارج أو من الخارج للداخل على حسب درجة حرارة الجو، وبالتالي هتأثر على البروسيس فاريبل. بالإضافة طبعًا إلى الnumber of people داخل الغرفة، ودي تعتبر العوامل اللي هي ممكن تأثّر على الprocess variable اللي هي بنسميها الdisturbances. علشان نحقق الcontrol task ونحافظ على درجة حرارة الغرفة عند درجة الحرارة المرجوة، بنعمل manipulation من خلال تغيير الheat input لحد ما الprocess variable تبدأ توصل للset point والفرق بينهم يتلاشى. من أمثلة البروسيس كنترول تاسكس الأخرى المحافظة على منسوب المياه داخل تانك، أو قيادة سيارة على الطريق، أو التحكم في السرعة أو البوزيشن، زي ما بنشوف السبيد كنترول في الجاز ترباين على سبيل المثال. وبالتالي أول objective للfeedback control إن الoutput يfollow desired behavior. عايزين نزود الspeed، نقلل الspeed، نغيّر الاتجاه، نرفع درجة الحرارة، نقلل درجة الحرارة، يبقى في عندي behavior أو تصوُّر الprocess variable اللي إحنا عايزينه هيكون شكله إيه، وبالتالي يكون الcontrol system يحقق هذا الtarget. النقطة التانية في الكنترول اوبجكتيفز إن البروسيس كنترول لوب يقلل الايرور ما بين البروسيس فاريبل والسيت بوينت إلى زيرو أو إلى قيمة قريبة من الزيرو، بحيث يكون المسافة ما بين البروسيس فاريبل والسيت بوينت تكون صغيرة ومقبولة. What is the system error؟ السيستم ايرور بيعرف على إنه الفرق ما بين القيمة الحقيقية للبروسيس فاريبل اللي هي أندر كنترول ناقص السيت بوينت اللي هي تعتبر التارجت فاليو. على سبيل المثال لو هتتحرك من مدينة إلى مدينة والمسافة بينهم 130 كيلومتر، لو مثلنا البروسيس فاريبل أندر كنترول على إنها المسافة، يكون الأكشوال بروسيس فاريبل القيمة الحقيقية ليها عند النقطة A، وبتكون السيت بوينت اللي هي التارجت فاليو عند النقطة B، وبالتالي يكون الايرور هو الفرق ما بين النقطة A والنقطة B اللي هو 130 كيلو، ولما نوصل التارجت تبدأ نقول إن الايرور هنا أصبح إيه بيساوي زيرو. هنوصل للتارجت ويصبح الايرور بزيرو بعد فترة زمنية تعتمد على السرعة. بالنسبة للبروسيس كنترول لوب it is referred as the speed of response. بنعبر عن السيستم ايرور بالمعادلة E of t بيساوي البروسيس فاريبل ناقص السيت بوينت as a function of time. ال E of t السيستم ايرور، ال P v البروسيس فاريبل، وال S P السيت بوينت. البروسيس فاريبل هي الكونديشن اوف ذا بروسيس فلويد سواء كان غاز او ليكويد. على سبيل المثال flow level pressure temperature are process variables. الset point هي ال reference value of the process variable that is desired to be maintained. السيستم ايرور ممكن نمثله ببلوك دياجرام، في الايرور بيساوي البروسيس فاريبل ناقص السيت بوينت، وده بالنسبه للدايركت اكتنج كنترولر. بالنسبه للريفرس اكتنج كنترولر الايرور بيساوي السيت بوينت ماينس البروسيس فاريبل. This error is evaluated by the controller to generate corrective action proportional with the error. السيستم ايرور ليه 3 مكونات رئيسيين مهمين وهم اساس البي اي دي كنترولر. أول component اللي هو الماجنتيود، وده بيعرف على إنه الفرق بين القيمة الفعلية للبروسيس فاريبل والسيت بوينت. ونقدر نعرف الاماونت اوف ايرور من خلال مقارنة القيمة الحالية بالقيمة السابقة. فلو كانت القيمة 100% والسابقة 75% يكون الايرور اماونت بتساوي 25%.
يبقى لذلك علشان نعمل elimination للerror magnitude يبقى الcontroller output action يكون بيتناسب proportional مع الmagnitude of error. الsecond component is the duration time وده بيعرّف على إنه طول الفترة الزمنية اللي اتكوّن فيها الerror. لذلك الcontrol output action بياخد في الاعتبار طول الفترة الزمنية نظرًا لأن small quantities of error are accumulated over this period of time. الcomponent التالت اللي هو الrate of change اللي هو معدل التغير، بمعنى معدل تغير الprocess variable بالنسبة للزمن، يعني نقدر نقول إيه how fast process variable changes per unit time. الprocess variable بتتغير قد إيه في كل وحدة زمنية. النقطة التانية في الfeedback control objectives هي الspeed of response. الsystem response هي مقدرة الprocess control loop على العودة إلى الsteady state condition بعد حدوث تغيير في الprocess variable نتيجة وجود disturbance في لو الresponse بطيء ده معناه إن الcontroller output action in magnitude is not much enough in response to the error. لذلك لو غيرنا الcontroller parameters this will increase the controller output action in magnitude and the speed of response. في ترم تاني بيعتبر مقياس لسرعة الكنترولر وهو السيتلينج تايم وده بيعرف على إنه الزمن اللازم اللي بيحتاجه البروسيس كنترول لوب علشان يرجع البروسيس فاريبل للسيت بوينت أو within allowable error. في بعض أنواع الريسبونس على سبيل المثال الأندر دامبد وده بيكون فيه البروسيس فاريبل بتتأرجح حول السيت بوينت لحد ما توصل للستيدي ستيت كونديشن. النوع ده اسمه دامبد وبنلاحظ فيه إن الكنترول سيستم بيرجع البروسيس فاريبل إلى السيت بوينت من غير ما يكون فيه أي اوسيليشن. الريسبونس للكنترول لوب كان بي ايفالويتد بناء على بعض النقاط أهمها الماكسيمم ايرور وده الماكسيمم allowable deviation للبروسيس فاريبل عن السيت بوينت. النقطة التانية settling time وده الزمن اللازم للبروسيس كنترول لوب علشان يرجع البروسيس فاريبل إلى السيت بوينت تاني. next point اللي هي الايرور اريا ودي بتعرف على انها الاريا under the curve how much the error area is under the curve. the next point is the offset والنقطة دي إن شاء الله هنشرحها بإذن الله في الفيديو القادم الكنترول مودز PID controller. النكست توبكس إن شاء الله هتكون في الكنترول مودز PID controllers including ال on-off control which is the oldest control strategy in addition to the proportional integral and derivative mode. وإلى اللقاء.